شوف هذا لابس اللبسه مال منتخب العراق، ال dress مالتهم. طيني dress لا احطك ببالي، ترى احطك ببالي ابلعك واخذ اللبسه. ما اعطيني اياها مو؟ بسيطة، انا اعلمك. شوف هاي الريم، هاي بنيه هاي. تعال ريم، ريم طيني لبستك لا احطك ببالي. اسوي حركات وكذا يا ولد، ذولا راح احطهم ببالي. اذا قلت لهم اريدكم تصعدوا المقطع اكتب له، تمام؟ وهذا حساب الانستغرام، اي واحد يحتاج من عندي اي شيء راسلني عليه واجاوبكم. بالبيت هذا يريد يصعد، تعال ابلع knock. واحد هنا ولك ابلع برلين، روح knock finish. شوف هذا باش بال DP، تعال عندي shotgun، ابلع يا محمد. يا احلاها بنية هاي، بلعي. هذا بالبيت يحوس، تعال ابلع هاي ال nade حلوة. هذا هيولكا وين عالج هذه، ابلع. هلا الريم. هذا هيولكا بال dress العراقي والريم، اثنيناتهم قتلتهم. يعني كنت احط واحد ببالي اكتله، هسه قمت احط كله اثنين اثنين.